فاريد اشيل ملابسي الشتوية كلها اضمها وارتب ملابسي الصيفية. Okay، so بما انه اليوم قلت لكم رح ارتب البيت، هواية عندي اشياء مو مفتوحة، يعني تقدرون تشوفون حتى بالمراية انا حاطة بالمطبخ، شوفوا الچياسة وال packages. چياسة مال اشياء انا مشتريتها وما فاتحتها، اشياء جديدة، وال packages تجيني الهدايا. So صار لي يعني يمكن شهرين يعني كل شيء يجيني ما افتحه، كل شيء اشتري اعوفه بچيس، فلازم يعني ارتب. فراح اشوفكم قسم هاي الاشياء راح اعوفها، ما راح اقدر اشوفكم كل شيء لانه هواي اشياء. حاشوفكم قسم من الاشياء لان اعرفكم تحبون فقرة ال packaging، ال unboxing. So اول شيء اشتريته وما فتحته، هسه فتحتهن، هذني ال eye patches من Dolce and Gabbana. ذني دائما اجددهن، انا هسه حاطتهن لانه قلت لكم عندي تنظيف وجه يوم طويل، فاريد جوا عيني يكون مرتاح. هذني خبلن من Dolce and Gabbana، كلش باردات على البشره وهيجي it feels so good. شوفوا حتى شكلها حلو، هي انتم حاطين تحسون هيك حلوه. هاي اول شي اشتريته. ثاني شي اشتريت هيك كم شغله من شانيل. Okay، انطوني هاي ال bag، ال makeup bag، هاي هديه، تمام. وانطوني، احب الهدايا اكثر من الاشياء اللي اشتريها. انطوني شلون، وين راسها؟ Okay، انطوني هاي ال band كلش cute للشعر، يعني اذا اسوي skin care، اريد اخلي ميك اب، كلش حلوه، لونها يجنن. جبت هذا العطر، oh my God، I'm obsessed with it. هذا يخبل، اسمه جابرييل. احب هذا الاصدار من شانيل، على قولتهم جابرييل. Okay، هذا. وجبت المركز مالته، هذا اللي يصير اصغر وينحط على الجسم، هذا ارشه على الجسم يعني، وهذا فوقه فتثبت الريحه. الاثنين نفس ال edition جابرييل، كلش حلو. جبت هذا البلاشر من غارنير، لونه كلش حلو. انا احب البلاشرات يصير لونها على احمر، okay، او burgundy او يعني وردي غامق. ما اقدر اشوفكم هسه، ما حاطه ميك اب، ما اريد اخرب بشرتي، بس هذا كلش حلو، قوامه يصير مثل المي. ما اعرف اذا تقدرون تشوفون قوامه، اسوي لكم zoom، ما مبين، بس مثل المي، كلش حلو. جبت بعد هذا، دائما اجيب منه، عندي واحد بس قرب يخلص، عطر شعر شانيل شانس، يخبل هذا العطر، من اطيب عطور الشعر بنات، وحتى العطر مال العطر العادي مالته يخبل، بس عندي اياه يعني. جبت هذا ال highlight. Okay، وين ال highlight؟ هاي ال brush يجي، شوفوا كلش حلو، لونه هيجي rose gold، وهاي ال brush مالته. So اني concealer المفضل هو concealer Forever من ديور، تعرفوا دائما اصور لكم اياه، بس ما لقيت منه، فالموظفة نصحتني بهذا من شانيل. نفس اللون انطتني، بس بعدني ما جربته. هذا ال concealer مال شانيل اول مرة حجربه، فبس اجربه راح اعطيكم ال review الصادق حتى ما تشترون تتورطون. اني اتورط وانصحكم، دائما احب اني اتورط وانصحكم. فجبت ال concealer. Okay، هذا مو من شانيل، هذا عطر جبته بس هو مو الي، يعني هدية. شنو بعد؟ انطوني هدية. Okay، I think mascara. Okay، انطوني mascara ال mini size، travel size، حتى اذا عجبتني اجيبها، بس اني my favorite صراحة مال فنتي. وانطوني هذني الهدايا هيجي skin care، اشياء skin care. وبس، هاي هي الاشياء اللي جبتها من شانيل. Obviously نفس ما شفتوا بعدهن بالهاي العلبة، هسه فتحتهن وياكم. Okay، ثاني شيء اشتريته. Okay، مو اشتريتها. عندنا هاي ال PR من نهى نبيل. Okay، makeup by نهى نبيل. I think ولا مرة جربت الميك اب مالتها، بس لا، جربت I think lip liner مجربة قبل، كان كلش حلو. دزت لنا eyelash curler. هاي صراحة أنا مو كلش يعني ويا ال eyelash curler، دائما يعني تعلق، تعصبي هرموشي، ما ادري ليش. شنو بعد؟ Brow pencil، قلم حواجب. هيجي هيجي. Okay، nice. و هذا خطية واقع من العلبة. هذا lip oil، احس لونه كلش حلو، حجربه. شعوره كلش حلو، احسه يرطب. هذا شنو؟ Powder puff. Okay، شفناها. ال powder obviously، دا اقول شلون powder puff بدون powder. Setting powder. هذا ما مجربتهم كلهم صراحة، لما اجربهم راح اعطيكم ال review، بس ال packaging كلش حلو. وهذا ما ادري شنو هذا، I think هذا جل حواجب. اوه okay، شو اسمها؟ براية مقطاطة، حلوة، حبيت. عندي واحدة من سيفورا بس اهترت. ما ادري شو يسموها بلهجتكم، احنا نسميها مقطاطة بالعراقي، براية. Okay، و oh my god، so cute. هاي ما ادري شو اسمها، اللي تغطي العيون مال النوم، و ربطة شعر. هاي الاشياء اللي انطتني اياها نهى نبيل. Sorry، اني نعسانة وتعبانة وما ادري شلون راح اكمل ترتيب البيت اليوم. عندنا هنا هذا ال box من كي سيكريت. Skin care obviously. كلش احب، قلت لكم كلش صايرة احب البراندات الكوريه. Oh my god، يعني بشرتي هاي ولا نقطة ميك اب، تشوفون الجمال. Okay، mind you، انا حاطه فلتر، بس بشرتي صارت تجنن. صار لي شهرين ما استخدم foundation، تتذكرون دائما استخدم foundation؟ صايرة بس concealer، ويعني بزيادة علي ما احب احط ميك اب اصلا. دزولي ال collagen balls، هذني انا already نشرت لكم اياها مرة على انستغرام. دزولي ال moisturizer. Okay، يعني احب الكرم بالمنتجات اني. Collagen complex sunscreen و sun pink tree ceramide، ويعني دازيلي من كل كريم اكثر. قاعد اقول لكم انه فعلا احب الكرم بال products، يعني يدزوني هواي. مرة دزولي هم، بس ما ادري وين، على فكرة موجود سموير، لحد الان ما فاتحته. Cheese هالكبرى، cheese كله product، يعني كله حرفيا اكثر من هاي، يمكن ضعفهن. احب اللي يدزون منتجات كرم. هاي مال كي سيكريت. اي شيء راح اجربه منهم طبعا راح يعني اشاركه وياكم، وصارت هوسه يمي يعني، واقول لكم اذا حلو ولا لا. Okay، عندنا هذا ال slipper اشتريته من ارماز. احب سليبرات ارماز، انا ما عندي بس واحد اللي هو الاسود، obviously كلش يعني مريح وشكله حلو هيجي. جبت ال pink. اشتريته ك gift for myself حتى البسه يمكن بالعيد، يمكن مو اكيد، لانه جايبه فستان العيد لونه pink. فجبت ال slipper مال ارماس، كلش حلو. شوفوا لونه كلش cute، تكرمون طبعا، بس كلش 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 cute. فما فتحته، عفته، قلت بالعيد افتحه البسه. هذا جبته، اشتريته. وشنو بعد اشتريت؟ اشتريت هم كعب من ديور، بس ما هذا صار له زمان، يعني صار له فترة. هذا بس أنا يعني كل شيء عندي ينام، كل شيء عندي ينام بالخزانة لحد ما أتذكره أو أتذكر لبسه. عندنا okay، لا روش بوزيه دازيلي هاي الكرتونة. mind you، obviously انا فتحتها، كنت اريد eye patches، مو eye patches، sorry، pimple patch، اللي هي عرفتوا هذا ال sticker تحطوه من تطلع لكم حبة؟ اموت عليها ذني، تحطوها الحبة ثاني يوم مختفية. فكنت اريد وما ابي حيل اوصي او اشتري، ليش؟ وانا اعرف ان هم دازيلي. ففتحتها واخذت ال eye patches، بس خلاص فتحتها وفتحتها. خلينا نفتحها عدل. okay، رح اشقه، بس ترى هو لازم ينشق، يعني اعتقد هذا ال concept مال ال package. okay، دازيلي ال sunscreen و triple correction anti imperfection. okay، هذا كريم جديد بعد ما مجربته، هذا حجربه وانطيكم رأيي. و شنو هذا؟ Open for your personalized routine. ما ادري شنو هذني، حاطين عليهم ثلاثة، ما ابي حل اكتشف هسه. بس thank you لا روش بوزيه. ال pimple patch مالتهم تخبل، اشتروها بنات. ال stickers ال pimple patch تخبل، يعني احطها حبة ثانية يوم اني اقعد ماكو شي. شنو بعد؟ هاي شي جلام. اوه، silk slip lip oil balm، مسوين lip balm جديد. شوفوا شقد حلو شكله، دازين كل الالوان منه، دازيلي كل الالوان. خلينا نشوف شكله شلون. هذا هم يعني تردون اجربه واعطيكم رايي اكتبوا لي بنات. كالعاده قمر تصرف وانت قمر تصرف وانتم تاخذون المضمون حتى ما تورطون. شوفوا شكله كلش حلو، يجنن. اوه، كلش ناعم. شوفوا لونه ايش قد خفيف وحلو. حجرب لكم اياه على شفايفي وانزل لكم عليه فيديو، اذا حابين قولوا لي. okay، شنو بعد عندنا؟ شي جلام هم دازيلي، which is so cute. دازيلي هذا حامي واقي حرارة مال الشعر، وهذا هم فتشي للشعر دازيلي. oh my god، this is so sweet. دازيلي هاي ال brush مال الشعر، اوه جنن، على شكل قلب. ليش دزولي هاي الاشياء مال الشعر شي جلام brand makeup؟ لانه دزولي هذا الاختراع اللي يجنن. صراحة فاتحته مو بالعلبة لانه جربته، يجنن. هذا يسوي شعر، هذا اللي عرفتوا اللي هيجي، شو اسمه، مجعد. اللي متابعين على اليوتيوب يعرفون شنو قصدي، الشعر المجعد guys. يعني غير انه oh my god ايش قد حلو الجهاز، لونه pink كلش cute، وسويت شعري بيه يجنن. حابين اسوي لكم tutorial شلون تستخدموه؟ لان الجهاز رخيص ويخبل ويجنن. شكله حلو، كتبوا لي بنات. okay، فهاي الاشياء مالته، يعني الحامي الحرارة والفرشه وهيجي. ف this is so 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 cute. okay، and then عندنا، اموت عليهم، NYX دازيلي makeup. NYX كل شهر يسوي لي restock، ما احتاج اشتري شيء، يعني كل ما احس نفسي بلشت اخلص ميك اب يدزولي. اوه، okay، دازيلي ال lip stain هذا، ال lip liner lip stain هذا. يعني اني اذا لازم اختار لكم منتج واحد تشتروه من NYX هو هذا. طبعا انا تعرفون مدى اسوي لكم اعلان هذا، يعني اسوي لكم على سناب شات، قاعدة ببجامتي بال eye patches بالبيت ودا اشوفكم شنو وصلني، فدا انصحكم من قلبي بنات. تردون lip liner يبقى ايام، مو ساعات، ايام، هذا. اكيد شفتوني احكي عنه او شفتوا اي بنيه ثانية تحكي عنه، سويت لكم عليه فيديو على الانستغرام والتيك توك. هذا lip stain lip liner، تحطوه يبقى يبقى يبقى، تاكلون، تشربون، تغسلون، يبقى يجنن. دازيلي، احبكم. باعوا كم لون دازيلي، باعوا كم shade داز. اكو واحد واقع. كم shade دازيلي، اموت عليهم. دازيلي الايلاين، اكو شيء وقع. Okay، دازيلي الايلاينر. سبحان الله، صار لي اسبوعين الايلاينر مخلص ده، يعني ده يستشهد. اريد اشتري ايلاينر وما تصير لي فرصه، مدى اطلع يعني اروح المول، او صراحة رحت بس ما اشتري. هذا اقوى ايلاينر كثبات، احبه لانه ثابت. ايلاينراتي الباقية من احطهن اي دمعه، اي شيء، يعني قبل ينمسح. هذا يجنن. دازيلي هذني، هذا كلش حلو، ال jelly pop، لا، jelly job، jelly job، مو jelly pop، jelly job. الجلوسات هم اكثر من لون. دازيلي ال buttermilk blush، هذا حكيت لكم عنه، اكثر من لون. دازيلي مثبت الحواجب، هم يخبل. ودازيلي highlighter. Yeah، هذا دازيلي NYX، يعني واحدة من برانداتي المفضلة للميك اب صراحة. شنو بعد عندنا؟ Okay، عندنا هذا ال box من Laneige. وين راسه؟ وين رجل؟ Okay، هذا it looks so good. مكتوب عليه meet the Korean glass skin solution، قابلي الحل، يعني قابلي ويا الحل للبشرة الكورية، البشرة الزجاجية الكورية. So أنا excited أشوف شنو هذا. ثلاث منتجات دازيلنا. ال step 1 cleanse، okay، ال cleanser. Step 2 refine and glow، و step 3 hydrate، المرطب. ف Korean glass skin facial bottle، كلش متحمسة اجربهم. هذا الغسول وهذا الكريم وهذا ال moisturizer. ال packaging يجنن، شوفوا ايش قد حلو ال packaging. بدي اشوف شكله من جوا. اوه، تخيلوا حاطين وين مرطب حاطين applicator. This is so cute. بدي اشوف شكله. افتح يا سمسم. Wow، اوه، قوامه كلش هيجي ناعم. ما تحمست اجرب هذين الثلاثة، نشوف شلون حيسوون بشرتي، صدق حيعطوني glass skin لو لا. فانتظروني اجربهم. يا اخي عندي هواي اشياء لازم اجربها، بس احب، يعني احب ادلع بشرتي ووجهي وهيجي. Okay. عندنا Maybelline. Maybelline شنو دازيلي؟ Maybelline دازيلي ال foundation. okay، اثنين، واحد فاتح واحد غامق. دازيلي gloss من واحد. دازيلي هذا الشيء متت عليه، هذا ال product الجديد مالتهم متت عليه. شوفوا ايش قد دازيلي منه، انا اصلا عندي هذا ال lip balm. بنات يجنن يجنن. انا اكثر واحد احبه الابيض، بس ما هو اللي هو شفاف. هذا اللي دازيلي منه ولا لا؟ دازيلي بس ملونات. هذا ال lip balm يخبل، يعني يرطب شفايفكم من قلب، يجنن. هذا اسمه Glaze. okay، دازيلي المسكرة هاي Sky High mascara، ودازيلي ال concealer، ليش غامق؟ ودازيلي ال lip liner، ودازيلي شنو هذا؟ هذا أول مرة أشوفه، lifter stick multi، ما أدري هذا foundation أو concealer، بس تحمست أجربه. هذا ما شايفته، أول مرة أشوفه، أول مرة أتعرف عليه. و هم Maybelline دازيلي بهذا ال box، هذا ال box يجنن. okay، Maybelline ال box عبارة عن غموض، لأنه ما أعرف إذا شفتوا، بس Maybelline سووا مسلسل، ف هذا ال box له علاقة بالمسلسل. اكو وحدة وقعت خطية. أول شي عندنا هذا ال board حتى تشوفون من ال suspect. طبعا هنا دقيقة، ما أعرف إذا تشوفون بيسو وهي والمسكرة، وهنا اكو هم اسو وبنات ثانيات، هذول كانوا بالمسلسل، فهم سووا مسلسل Maybelline. ف هذا ال folder بدون اثر. ودازين ال product makeup على شكل ادله، يعني انتوا فاهمين؟ ال Sky High mascara، دازين مقرب يما، دازين، oh my God، هذا my favorite product قرب يخلص، هم زين نزلوا. هذا احلى primer، قريب primer، شوفتكم اياه. دازين ال lip liners، دازيلي هذا اللي قلت لكم، ما ادري، okay، foundation و bronzer اعتقد، حمرة، foundations، glosses، yeah، that's it. فال box هذا يجنن، it's so cute. انا دا افكر هسه شلون راح ارتب كل هذني، لازم اطلعهم كلهن هسه، الميك اب والسوالف، واقعد ارتبها. ما عاد خلق. okay، شنو بعد عندنا؟ بلا دزولي عدسات، بس طلعتهم واستخدمتهم، ما اعرف وينهم هسه. بس دائما تسالوني من وين عدسات قمر. عدساتي دائما البسهن من Bella Contact Lenses. احب عدساتهم، عدساتهم مريحه وحلوه والالوان طبيعيه. اخر شيء عندنا هذا ال box الكبير. طبعا هذا مو اخر شيء، بس اخر شيء راح اشوفكم. يعني بعد عندي هنا، عندي جوله، يعني round 2، بس وحدي، يعني اذا اصور راح اطول. هذا ال box من Medicube، صح؟ yeah، هذا ال box من Medicube. يعني اني على هاي المنتجات اللي دازيل اياها والاشياء هاي، اقل شيء تصير بشرتي تخبل، اقل شيء. هذا ال box كله من Medicube. دازيلي pink. One Day Serum. Okay، هذا اتوقع السيرم اللي انا احبه، بس شنو يعني one day؟ شلون نفتح؟ بصوا، ما نفسي وحده فتح الاشياء. شفتوا السيروم اللي احبه ال pink اللي صور لكم اياه؟ دازين هيك منه امبولات، so cute. يعني ما ادري، احس هاي اقدر اخذها بالسفر او ما ادري، افتح كل امبوله واحطها على وجهي، يعني مال مره واحده، فهمتوا؟ Oh my God, this so cute and smart. Okay، دازيلي ال kojic serum، انا already عندي واحد، هذا يخبل. بنات، حابين تفتحون اكواعكم، ركبكم، اي منطقه بالجسم عندكم فيها اسمرار، هنانه اشوف بعد عندهم اسمرار، هذا صورت لكم اياه، kojic acid، كلش حلو. اعطيكم العلبه حتى تاخذوها screenshot. شلون اسوي focus هسه اني؟ Okay، شفتوه؟ خذوا screenshot. هذا يبيض اي مكان عندكم، يعني بالجسم او بالوجه. Kojic acid يخبل. انا عندي واحد، هذا حرجع، عندي واحد بدي استخدمه، حيخلص وحابة استخدم هذا. هذا يجنن. حبيب قلبي، هذا صح، انت اللي ببالي، انت اللي ببالي، يا رب انت اللي ببالي. لا، هذا جديد، هذا ما مجربته. احلى سيروم من عندهم serum ال pink، صورت لكم اياه، يجنن. هذا pink aloe mucin serum، بي niacinamide، panthenol. Okay، هذا شكله فد شي خطير، بس بعدني ما جربته، حجربه وانطيكم رأيي. يا اخي احب ال skin care، تدرون؟ اسمع، ما حد يصدقني، بس صايرة احب ال skin care اكثر من الميك اب والله، لانه بشرتي دا تصير ميك اب، تفهمون؟ بشرتي الطبيعيه بدون ميك اب صارت عبالك make up. Okay، هذا April Skin، هذا نفس هذا شفتكم يا السيروم، بس هذا cleanser، هذا غسول مال الوجه، منظف وجه، نفس اوه يخبل. I think هذا اللي تحطوه تفركون الميك اب، فهمتوا؟ لما تكونوا حاطين ميك اب وينظف البشرة، يشيل الميك اب ويغسل البشرة. لازم اجربهم حتى اعرف شنو الوضعية. هذا collagen hyaluronic acid، احب هذا والله، ما تخلص. هذا April Skin، niacinamide و BHA، BHA، BHA. شلون حجرب ذن يكون على وجهي؟ طبعا لازم انا كل فتره يكون عندي روتين معين على مود البشره لا تنصدم، اكيد ما حستخدمهم كلهم نفس الوقت، لهذا اقول لكم اجرب وانطيكم رايي، لان لازم حبه حبه اجرب. اوه آه! كل هذول ماسكات. Oh my God، اني وين طبيت؟ يعني اني وين؟ هاي heaven of skin care. هذني كلها سيرومات. Okay، تعالوا نشوف السيروم. اول واحد brightening gel mask، هذا ال kojic acid، kojic acid mask. هنا عندنا ال pink PDRN collagen gel mask، هذا المفضل عندي. نفسه دازين اثنين، ثلاثة، أربعة. Oh my God، وهذا نفس ال kojic هم بعد من ثلاثة. قمر أسعد لحظات حياتي. شنو بعد؟ سيروم، هذا مرطب، collagen gel cream. أحب كريمات الكولاجين للبشرة. Applicator الكريم. Oh my God، toner pad. PDRN pink. انا هاي المجموعة ال pink اموت عليها، احلى شيء فادني ببشرتي. دازيلي، so دازيلي من المجموعة اللي احبها ال pads. ال pads كلش احبهن لان تقدرون تستخدموهم بطريقتين: يا اما تحطوهم على البشرة وتعوفوهم، يعني كانه mask شلون ما انا هسه حاطه ال eye patches، او تحطوها تمسحون بها الوجه، وجدا مفيده، جدا مفيده. توني مجهز. Okay، حاطين المادة بچيس. This is so interesting. وهاي ال pads، حاطيلي هاي ال pads، وهاي حتى اخذ ال pads obviously، بس ماكو product، فاني لازم، oh، this is so cute. I think على مود لا تنكب انه بالشحن، فاني اخلي، تعال اخلي المادة على ال pad حتى تمتصها، و obviously نصير نستخدمها، يعني عادي جاهزة. فتحت ال product وهسه راح اخليها على ال pads. اوه، كلش cute، احب هاي السوالف. شوفوا شكلها، عبالك شوربة skin care. هسه لازم اسدها، خلاص حخليها ال pads تشرب ال product. خليها على صفحة بين ما تشرب ال product حتى استخدمها. لازم احب كلش حلوة. Okay، oh my God، من نفس المجموعة اللي اموت عليهم، peptides pink eye cream، كريم جوا العين. هسه بس اشيل ال eye patches حخليه من عنده. هذا كريم جوا العين. انا مش احط حياتي. هذا ال box ليش ما فاتحته من زمان؟ هذا ال box ليش قد صار عندي؟ يمكن صار عندي فوق الشهر. Collagen night scrubbing mask. هذا mask ليلي ينحط قبل النوم. I think شوفتكم يعني هذا، ما ادري فتحته لو لا، بس هسه قريت شنو هذا. mask ليلي. Okay، بنات، والله العظيم حلفت، اذا عندكم فلوس تشترون، يعني انتم بس تريدون تشترون شغله واحدة من ميديكيوب، هذا السيرم. اخذوا screenshot. من اروح لغرفتي، انا هسه بالصاله، من اروح لغرفتي راح اشوفكم العلبة اللي عندي. والله مو بس خلصت، يعني قمت اطلع ال applicator هيك، okay، قمت اطلعها هيك هيك، بها اقل من هذا، اعصرها عصر، اريد سيروم. بنات، هذا غير لي بشرتي 180 درجة. هذا الشيء يخبل يخبل، احلى سيروم للبشرة، احلى سيروم. انا already سويت لكم عليه فيديو على الانستغرام والتيك توك، بس اي، بس انتم يا اخي ما احسكم يعني عبالكم انه انا اسوي بس اعلان وخلاص. لا لا لا، هذا انا قمت استخدمه من اغسل وجهي، اول ما اقعد من النوم، قبل ما انام، قبل الميك اب، بعد الميك اب. انتم فاهمين هذا شنو؟ هذا يعني انا كلش فرحانه. انا من النوع من يخلص عندي شيء انسى ارجع اشتري، فصار له مخلص عندي اسبوعين ودا اعصر اللي عندي وما دا اشتري واحد جديد. طلعوا دازيلي، ماكو دا اشتري. يجنن يجنن بنات، هذا يجنن يجنن يجنن. شوفوا احب product، ما اقدر اشرح لانه صدق يعني سوالي بشرتي تخبل. Oh my God، ما راح احطه بالعلبه، بس اخذه ويا الغرفة على السريع. وهذا مالته ال mask من نفس المجموعة، ال mask الليلي. دزولي هاي اني صار لي زمان اشوفها، ابي اجربها وياكم ان شاء الله. هاي هي آلة اسمها Booster Pro. هاي اللي هي من تخلون اي سيروم من هذني تستخدموها على البشرة، تمرروها على البشرة، تسوي مساج بطريقة انه تخلي ال product تخلي البشرة تمتص ال product احسن. على اساس even شفت كايلي جينر يعني مستخدمتها ومصورة عليها. I don't know يعني اذا هو اعلان او هو صدق حلوة، بس اني راح اكشف لكم الحقيقة ونجربها ونشوف. وهذا acid daily facial spray، اوه، سبراي يومي يرطب البشرة. احس هذا حيكون حلو. calming and hydrating relief spray. هذا تستخدموه على مود يعني ينعش البشرة ويرطبها، مثلا قبل الميك اب، اول ما تقعدون تحسون بشرتكم يعني محتاجة ترطيب. I think هذا الشيء حلو. ما اقدر احكم الا استخدمه اكثر من مرة. ريحته حلوة وبارد وريحته منعشة، بس ما اعرف شنو تأثيره على البشرة، حنشوف. okay، طبعا حاط لكم المستجدات. وهاي brush، oh okay، I think هاي للماسكات الليلية. هاي ال brush هم راح استخدم الماسكات الليلية وأعطيكم رأيي. وبس، هذا كل شي دازي لي من ديكيوب. يعني ما صراحة ما اعرف شو اقول لكم، كل شي احبكم، احبكم كل شي. bye. وارجع اقول بنات، تبون تشترون شي واحد، اشتروا هذا من ميديكيوب. يعني اذا طلعت بشي من هاي العلبة فطلعت بهذا السيروم. انا اذا افتح هذا ال PR واني متمنية القى هذا السيروم. فبس والله، هاي الاشياء دزولي اياها. هاي الاشياء اللي حتشوفوها انتم اليوم، باقي الاشياء ممكن تشوفوها غير يوم. هسه اني حروح ارتب هاي الاشياء كلها، اوديها لغرفتي وارتبها وافتح باقي الاشياء اللي ما فتحتها ونرتب البيت، لانه بيتي صاير عبارة عن سوق، بازار ملابس، skin care، makeup، فلازم اضبط. بس احبكم، ان شاء الله تونستوا اكيد بنات، ما حسك شباب. هسه بنات، ان شاء الله تونستوا بال unboxing. اشوفكم من اخلص او كيف اشوفكم. bye.